الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. حياك الله حياك الله بارك الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ما شاء الله حياك الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. ما شاء الله حياك الله بارك الله. أحسن أحسن. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا
سبحانك فقنا عذاب بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر اللهم زد فضل حياك الله بارك الله ما شاء الله.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله